السلام عليكم ونهاركم مبروك. اليوم جبت لكم معايا غسالة سهله مهله وزوينه بزاف، كتعجب الدراري الصغار كيف ما كتعجب الناس الكبار، اللي هي لي نوغيت ديال الدجاج. تقدروا تاكلوهم بهذه الطريقه غير بوحديتهم اولا تصايبوا بهم لي ساندويتش، كيجيو لذاذين وفتيين زوينين بزاف. المقادير ديالهم بسيطه، نحتاجو 4 ديال الكفته ديال الدجاج، سواء تشريوها مطحونه اولا تاخذوا صدر ديال الدجاج وطحنوه لراسكم من الاحسن. غادي نحتاجو شويه ديال صوص صوجا، واحد المعلقه صغيره ديال الموطارد، صفر بيضه ونحتفظوا بالبيض من بعد. نحتاجو فرomage، اي فرomage عندكم، ومعلقه كبيره ديال لا شابلور مع معلقه صغيره ديال النشا. بالنسبه لي زيبيس اللي نستعملو، نديرو شويه ديال المليحه، شويه ديال البزار، شويه ديال السكينجبير، وشويه ديال البودر ديال الثومه وديال البصله. وبالنسبه للناس اللي كيبغيوها تكون شويه حاره، كتقدروا تزيدوا السودانيه اولا الهريسه على حسب الذوق ديالكم. انا هنايا نصايبهم البنياتيز كيف ما ندير شي الحار، نستعملهم غير هكا ما يجيوش حارين. كنخلطوا العناصر، كنزيدوا لي زيبيس ديالنا الكفته، كنعزلوا الصفار ديال البيض من البيض ونحتفظوا بالبيض المرحله الجايه. نزيدوا الاصفار الكفته ديالنا ديال الدجاج. ونزيدوا الفرomage ولا موطارد، معلقه صغيره ديال الموطارد مع 4 معالق ديال لاصوص صوجا. وكاو ما توفراتش عندكم صوص صوجا، كتقدروا تعوضوها بواحد نص معلقه صغيره ديال عسل الحامض. كنمزجوا هاد العناصر كامله بيدينا حتى كتنسجم مع بعضياتها. كنحاولوا هذاك الفرomage نحلوه مزيان بيدينا باش ما يبقاش متكتل هكذاك. اون فوا كتنسجم العناصر، كنزيدوا ليها لا شابلور والنشا وكنعاودوا نكملوا العجينه بيدينا حتى كتنسجم العناصر كامله. من بعد ما كنخلطوها كنحصلوا على هذا الشكل هذا. كنجيبوا واحد طبيسيل او بلاطو اللي غادي نستفوا فيه لي نوغي ديالنا، كندهنوه بشويه ديال الزيت باش ما يلصقوش، وكندهنوا حتى يدينا بشويه ديال الزيت باش ما تلصقش لينا الكفته ديالنا في يدينا. كنصايبوهم، انا بيرسونيلمون صايبتهم بشكيلات عشوائيه. كتقدروا تصايبوهم الا بغيتو دي فورم بارتيكولير، تصايبوهم ديروا الكفته ما بين جوج ديال الوريقات، جوج ديال لي فيلم اليمونتير، وتطلقوها شي شويه بالدلاك وتقطعوها بالقطاعات اللي عندكم، الشكل اللي بغيتو، سواء دي سيركل ولا كاينين حتى هادوك ديال الميني صغيورين كيجيو زوينين، اولا تقدروا تصايبوا بهم حتى لي برغر. غادي نديروا الكفته ديالنا تجمد في الكونجيلاتور. من بعد ما كتجمد لينا الكفته ديالنا، بلوتو لي نوغي ديالنا كيجمدوا، كنخرجوهم وكنحضروا فاش غادي ندوزوهم باش نقليوهم. الخليط الاول غادي نحتاجو البيض، هذاك البيض ديال البيض اللي بقى لينا، او الا بانت لكم الكميه قليله تقدروا تزيدوا ليه بيضه اخرى. نديروا معاه شويه ديال المليحه وشويه ديال البزار وشويه ديال صوص الصوجا. الخليط الثاني غادي نحتاجو فيه الطحين مع شويه ديال النشا، مليحه وبزار، وشويه ديال البودره ديال الثوم مع البودره ديال البصل. والخليط الثالث اللي هو لا شابلور. تقدروا تستعملوا لا شابلور ديال الخبز العاديه اللي كتصاوبوا زعما في الدار، اولا تستعملوا كورن فليكس يكون مطحون، او ميم سميده رقيقه. وحتى الا لقيتو هذيك لا شابلور اللي كتباع في لي كونط سورفاس ديال الروز اللي كيصايبوا بها لي سوشي اللي كيكونوا مقليين، حتى هي كتجي رائعه في لي نوغي. كناخذوا لي نوغي ديالنا كندوزوهم كاملين في الخليط ديال الطحين مع النشا. ابري كندوزوهم في البيض ديالنا، و ابري كنديروهم في لا شابلور. هذيك الطبقه الاولى ديال الطحين مع النشا كتخلي لي نوغي كيكونوا كروستيون مقرمشين.
الوغ تقدروا تصايبوا بهم حتى كيف ما قلت قبل دي برغر، عوض ما تصايبوا هكا دي نوغي كتقدروا تلقوهم في الاليمونتير وتقردوهم بقراده كبيره على شكل برغر، حتى هما كيجيو زوينين. الوغ من بعد ما سالينا الكميه ديالنا كامله كناخذوا شي شويه ديال الزيت في مقله وغادي نبداو نطيبوهم. هنايا واحد الملاحظه، الا كنتو غادي طيبوا هاد لي نوغي ديك الساعه باش تاكلوهم طيبوهم حتى كيتحمروا. الا كنتو ناويين تحتفظوا بهم في الكونجيلاتور غادي نطيبوهم مده دقيقه من كل جهه، يعني ما نخليهمش يتحمروا، جوست انهم يبدا يدخلهم شي شويه طياب صافي وكنطفيو عليهم، ما كنخليهمش حتى يتحمروا. هي كنحمروهم تقريبا دقيقه او ما كاملاش من كل جهه وكنحيدوهم وكنخليهم يبردوا، نديروهم شي بواطه ونحتفظوا بهم في كونجيلاتور حتى ملي كنبغيو نقدموهم وكنطيبوهم هكاك جامدين، كنخليهم يتحمروا هكاك جامدين وكنقدموهم. الوغ هادو هما لي نيغي ديالنا. كيجيو من برا مقرمشين بزاف، ومن الداخل كيكونوا فتين ورطيطبين، ما كيكونوش ناشفين، كيجيو فازقين حيت درنا فيهم داك الفرomاج ولا صوص الصوجا، كيجيو فازقين من الداخل. الوغ كيف ما كتشوفوا هنايا شي كيبان ما كيكونوش ناشفين بحال الصدر ديال الدجاج بوحديتو. نتمنى تجربوا هاد الوصفه وتعجبكم ان شاء الله، وشكرا بزاف على المتابعه.